شفتوا الشعب المغربي في التحديات كيفاش يكون، شفتوا اللحمة كيفاش دايره، مهما الصعاب ومهما فرنسا. شفتوا فرنسا وما قبلهاش، فرنسا وما قبلهاش المغرب. ترجمة فرنسا، يعني لو كان المغرب ماشي معمد، ما عنده ركيزة صحيحه، ما يانيليش فرنسا. يا اللي كنتو تقولوا فرنسا وفرنسا، ها هو اني له ماكرو خارج البارح الصحافة ديالهم غيجريو علاش ما قبلناش. ما قبلكمش اخويا، من الاخر بوحدو هو وشعبو راه يتقاتل مع شعبو، بركة عليه. واش يدير بكم انتم؟ اللي كنتو تقولوا المجاعه، اللي كنتو تقولوا، شوف شوف، اقسم لكم بالله راح نحط لكم شوية تصاور هنا باش تملحوا عينيكم ونعرفكم تمرضوا. كاين شي ذباب يمرض، انا نعرف بالله غادي نمرضكم. شوف كي ديروا شي، انا عارفكم اليوم راكم مراض هاد الايامات، نعرفكم عطوها غير الكذب، راهم غادي يديروا وانتم اي ودي خليونا بالكذب. اللي بغى يعاون نعرفه فيه النيف وبغى يعاون خوتو المسلمين هذو اللي ماتوا، يقلع، ما يسولش ما يشاورش، يقلع يوصل الحدود. اذا متابعينا الكرام، كان هذا هو الخبر ديال اليوم او الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انكم ما تبخلوش على القناة بال like وال partage، بالاضافة الى انكم تخليو لنا الاراء ديالكم المهمة في التعليقات اسفل الفيديو. كنتمنى كذلك انكم تساهموا في اعاده القناة الى المجد ديالها السابق عن طريق وضع ال like على اي فيديو كنطرحوه في هذه القناة ديالنا والقناة ديالكم بطبيعة الحال. وشكرا جزيلا لكم على المتابعة، ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. شكرا لكم متابعينا الكرام.